يا مجمل الفقر وشياءه وروحه تموت منه تعب وتعيش هزمات، يعلمك ضعفك بأن عقلك هو اللي يميزك عن الحشرات، وتعرف بأن هذا لك وذا لغيرك، ولا تفكر ولا تكسر حسابات. الفقر مفيد وشياءه مفيدة، مليء قناعة وقوة وغايات، يمكن لو أنك غني تطغى وتنسى وتطيش وتطوف الخمس الصلوات. لذلك الحمد لله والثناء له، لذلك الحمد لله والثناء له على الفقر والمصايب والمسرات. يمكنني فقير بس ماني بتبعي، اجلس ولنقات خلف الاتجاهات، وما عجبتني قناعات الزمن هذا انا الف تفكيري قناعات. شاعر ويسكن في مخي الف شاعر، ما هم شعار هالوقت التروفات، اللي يقولون ما في الشعر نادر وان الشعراء نفس المستويات. لو انهم واحد بتفكير واحد ما شفت ناقد ولا معجب وشمات. الله على هالكلام ومن يقوله والله يقطع سياسة هالمجلات. يعني اللي شعره من الدنيا جماهير مثل اللي يطلق قصيدة سردة أبيات. لا من سمعت القصيدة قلت هذه، سمعتها قبل هذه 10 مرات. يشل آخر كلام الشطر الأول ويحطها بآخر الثاني، واخذ هات قافة متكرر ولا فكرة ولا شيء، يبني القصيدة على تفكير بنات. ونوع سادج علشان يتميز يصرخ ويعمل بيدين حركات، ومر عدو ما يجهل. لذلك الشعراء يكرهوني أنا بالذات. الله يخليني الله يخليني الله يخليني لشين الوصول، واحرق بركبوت شعار المسجات، اجذبه اذواق حكام الجزيرة، وازرع في عقول فتيان وفتيات، اركبه جن وامارسه بجنون، واشبعه فلسفات وابتكارات، وعلم الجيل هذا واللي بعده جودة الاطالة وفن الاختصارات، وشلون احرق صخر فكري واخلي بيني وبين اقرب المنافس مسافات. الشعر في نظرة اغلبهم مصالح، فلوس وشيوخ وبنات ولقاءات. في نظرة الشعر روح وروح حرة، ما تخضع لشف واشخاص وقياسات. الشعر ما تقشعر له الابدان، وما يسرق لنا الكلمات. الكلمات تقراها في عيون شاعر وتحس، يفتح له في جلد يدينك مسامات. ردد قصيدي لجمهوري وصفي، وعلمهم من الغرامات.